إماراتي إماراتي طيور الجنة، ولأول مرة في الإمارات. تنظم الإدارة العامة لمراكز الأطفال والفتيات بالشارقة حفلين فنيين كبيرين لفريق طيور الجنة بمشاركة نجوم طيور الجنة: هاني العنزي. يا عبد الرحمن ثابت، عندك انستغرام ولا لا؟ اوكي. نهيان المنصوري. يا جميل بهاء مطر، قولي نهيان المنصوري يعمل إعلان حفل براعم ولأول مرة في أبو ظبي. جوري أبو جبل. اللي جرحك واللي سبس سامح يفتح قلبك، اللي جرحك واللي سبس. ديما بشار. ريماس العزاوي. أنا وردة بيضة شكلي جميل، يا محلى جمالي لام الأمين. رغد الوزان. أنا رغد أهلا وسهلا، أنا رغد مرحبتك. عبد الله العزاوي. We love Muhammad, oh yes we do, is our prophet, to him we're true. أحمد الزميلي. أخلاقك بتخليك تشوف الدنيا أحلى، تشوف الناس بلون جديد. تعالى وأخلاقك تعالى. عمر الصعيدي. سمعت أنا قلبي نداء وشوقي لهالها بداء. محمد غوراني. سندي وكل العون والعزم ما بيهون، أرواحنا بتمون يا أغلى من حالي. أحمد الكردي. صدقك طيبة قلبك، أخلاقك ما أحلاها، كل الناس تحبك، فيك العيلة بتتباهى. وسام غمراوي. جمهورة مع فريق طيور الجنة. عمو مصطفى العزاوي. يا ولد يا حباب مشتاق لك بعد غياب. وذلك في تمام الساعة 7 من مساء يومي الخميس والجمعة 4 و5 فبراير 2010 في مركز إكسبو الشارقة. تباع التذاكر في الأماكن التالية: وهذه دبي صلاة النبي، يا أبو ظبي، وهذه دبي صلاة النبي. بلا بالغني لها وارحبي ومن نخيل السلام. للاستفسار يا حظك إذا تجي للشرقة وعجمل نورها يمحي الدجال.